من اولها كده انا ما عنديش غش، فصصاو كده معاه عشان اللي اشوفه يبص ورا ورقته اسحبها منه واديله صفر. يا ده انا مش مذاكر حاجه، ربنا يستر بقى اعرف اطلع الورق اللي معايا واغش. امسك يا ابن الورق، وانت اتفضل ورقتك. يلا يا كريم شيل الورق اللي معاك ده احسن المستر هيشوفك. يا عم فكك كده كده مش واخد بالك. عندك قفشتك يا حلو. احسن عشان انا قلت لك. بتغش؟ معلش يا مستر سامحنا المره دي ودي اخر مره. ابدا هتاخد صفر في الامتحان واعمل لك معدل غش يا غشاش. بعد كده ماشي يا مستر. طب على فكره بقى محمد معاه ورقه ومخبيه. انت قفشت معاه غش ومخبيه؟ طلع انا الورق ده عشان انا اطلعه. حاضر يا مستر اتفضل. الله ايه ده كل سبتوا الاتنين، يلا مع السلامه. بقى بتفتر عليا دي؟ تعالى لي ده انا مش هسيبك.